السلام عليكم. عليكم السلام. تعال عمي تعال، اجينا على البصره، اجينا على البصرة وللحين ما جبت شيء ترى. ها عيب عليك، شنو تدلل؟ هاي ثاني مرة نجي على البصرة ما تجيب شيء. مكان احمد فرحان. شو تريد؟ راح اعزمك مكان احمد فرحان. شنو؟ نريد حلاق؟ لا لا لا، ما نريد حلاق. يلا وين؟ لا تمر، شو اسمه هاي الثانية؟ لا لا، دهين، هدول سوالف. لا انتم ما جماعة الدهين، جماعة النجف. لا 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 لا، تمر تمر. باكر يجي وهي حلاوة وباكر تجي ها، وباكر غداك سمك يمي ها. وتمر. يريد دهين يا تطلب احمد. شيء؟ هاي قدامكم ها، لا شوف. تدلل. إيه، على كل هذا راح ينزل ولا شوف شو راح تساوي. زيرو ما اجيب. لا لا، زيرو ما نبي، يلا ما اريدك. يلا يلا، اسمع، انت يوم نروح دهوك تسوي حلق من اربيل، يوم نروح اربيل تسوي حلق من دهوك. ما له حل هذا زيرو، ما يصير ترى، عيب عليك. ها زيرو، انت من وين؟ من الشمال.